تخيل معايا عالم مليان مخلوقات عملاقة أضخم من أي شيء شفته قبل كده. حيوانات بحجم مباني، أسماك أطول من شوارع المدينة، وحشرات ممكن تخوفك بمجرد النظر. في الفيديو ده هنغوص سوا في عالم الحيوانات العملاقة ونسأل السؤال الكبير: هل هي حقيقة علمية أم مجرد خرافات وأساطير؟ الحيوانات العملاقة في التاريخ. أول حاجة لازم نفهمها، الحيوانات العملاقة مش بس خيال. زمان على الأرض كان في مخلوقات ضخمة جدا زي الديناصورات، ودي حيوانات بطول عشرات الأمتار ووزنها أطنان. الوحيد القرن العملاق قبل آلاف السنين كان في وحيد القرن الأكبر من أي وحيد القرن الموجود دلوقتي. وزنه كان ممكن يوصل لعشرات المرات وزن الحيوان العادي. الطيور الضخمة زي طائر الموز في نيوزيلندا ارتفاعه وصل ل3 أمتار تقريبا. اللافت للنظر ان معظم هذه الحيوانات اختفت، وده خلى العلماء يحاولوا يفهموا ليه الكائنات الضخمة مش مستمرة لحد دلوقتي. السبب البيئة، توفير الغذاء والصيد، كل ده أثر على قدرتهم على البقاء. الحيوانات العملاقة الموجودة اليوم. دلوقتي تعالوا نشوف الحيوانات العملاقة اللي موجودة دلوقتي وملموسة. أول حاجة الفيلة الأفريقية، أكبر الحيوانات البرية حاليا، ممكن وزنها يوصل ل7 أطنان. الحيتان الزرقاء ده أضخم مخلوق عاش على الأرض، طولها بيوصل ل30 متر ووزنها 180 طن. تمساح النيل الأزرق أكبر التماسيح الحية، أحيانا يوصل طولها ل7 أمتار. الغريب إن بعض هذه الحيوانات بتمتلك قدرات مذهلة رغم حجمها الكبير. الحيتان الزرقاء بتسبح لمسافات طويلة وتنتقل بين المحيطات بدون تعب. الفيلة تقدر تحس بالمطر من مسافات بعيدة وتعرف طريق المياه الجوفية. أساطير الحيوانات العملاقة. بس مش كل اللي سمعناه عن الحيوانات العملاقة حقيقي، في مجرد أساطير وحكايات قديمة. زي أفعى النيل العملاقة، في حكاية عن أفاعي طولها 20 متر في أفريقيا، لكن العلم لحد دلوقتي ما اكتشفش حاجة كبيرة للدرجة دي. وحوش البحار، قصص عن حيوانات بحرية ضخمة ابتلعت سفن كاملة معظمها مبالغ فيها، لكن بعض الحيتان الكبيرة والقرش الأبيض العملاق سبب هذه الأساطير. وحوش الغابة الأسطورية، بعض الشعوب كانت تحكي عن دببة أو وحوش غريبة بحجم الجبال، أغلبها مبالغ فيها لكن مستوحاة من الحيوانات الحقيقية اللي كانوا بيشوفوها. ليه بعض الحيوانات العملاقة انقرضت؟ سؤال كبير. ليه الكائنات العملاقة مش موجودة دلوقتي بنفس الحجم الهائل؟ أول حاجة قلة الغذاء، الكائنات الكبيرة محتاجة كميات ضخمة من الطعام. ثانيا تغير المناخ، درجات الحرارة والمواسم غيرت البيئة اللي كانوا عايشين فيها. ثالثا البشر، الصيد الجائر قضى على كثير من هذه الحيوانات الضخمة، والنتيجة معظم الحيوانات الكبيرة اختفت أو قلص حجمها بشكل كبير، بس بعض الحيتان والفيلة باقية لحد دلوقتي. هل ممكن وجود حيوانات ضخمة وجديدة؟ ده السؤال اللي العلماء بيحاولوا يجاوبوه. في أعماق المحيط في مخلوقات ضخمة لم تكتشف بعد، زي حبار العملاق بيصل طوله ل 13 متر. الغابات الكثيفة في أماكن نائية ممكن تخفي حيوانات أكبر من المعتاد، لكن احتمال كبير تكون مشابهة للأنواع المعروفة. الخلاصة، الاحتمال موجود، لكن أي اكتشاف لحيوان ضخم جديد هيكون صدمة كبيرة للعالم كله. الحيوانات العملاقة حقيقة علمية في الماضي والحاضر، وخرافة في الأساطير الشعبية. من الديناصورات القديمة للحيتان العملاقة النهاردة، الطبيعية دايما بتفاجئنا بحجمها وقوتها. وفي النهاية يبقى السؤال: هل ما زال هناك مخلوقات عملاقة لم نكتشفها بعد؟